السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب تحميل كروم، هاي الواجهة، لا تنسى الاشتراك والى اخره. طبعا انا رفعتهم على ميجا، على موقع ميجا. طبعا راح يطلعوا لك هذول هن كلياتهم يمكن 20 واحد تقريبا. راح اللهم صل على سيدنا محمد، راح اترك لك الرابط بالوصف، انت راح تفتح بس راح تضغط، عفوا راح تضغط على الرابط وراح يوديك مباشر. طبعا بس خليني افتح انا اول شي بس لفرجيك كيف قبل ما تنزلهم كلياتهم، مشان ما تنزلهم كلهم، يعني انت اللي بيعجبك بتنزله. طبعا هي الرابط رح تضغط عليه رح يطلع لك انت بهذا الشكل، وراح يفتح هلا الفيديوهات كلها رح تفتح. طبعا هي لا تنسى الاشتراك الكروم. طبعا في منهم من تصميمي انا، في منهم انا معدل عليهم، في منهم من يعني انا مشتغل هيك بتسلى فيهم تسلاي يعني. طبعا مثل اول واحد انا معدل عليه، وفي فينك تاخده ما معدل وفينك تاخده معدل، يعني الشكلين بيمشي الحال. هذا طبعا انا معدل عليه والثاني انا معدل عليه. طبعا في تقريبا شي 10 انا معدل عليهم، وفي تقريبا 5 انا مسويهم يعني انا مشتغلون، وتارك الباقي مثل ما هن يعني مثل هذه في معدل وفي ما معدل. وفينك انت تفتح يعني يلي بدك اياه انت. طبعا هذون تحت اللي طبعا لاني ما غيرت الاسم لهيك ظهر بهذا الشكل، ولكن هذون هن ليكون يعني هذون انا اللي مسويهم لاني ما معدل عليهم، ما معدل الاسم. يعني فينك تنزل وتشوفهم بس وخلص، يعني هيك بس سريعة، لمحة سريعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.